الله محمد رسول الله. راكم تشوفوا خاطر ربي راها مقيوسه. باغي نقول لك لهذا الانسان اللي قاس هاد الجهة هذا قبيلة، انت عارف باللي ودي هذا لا تنساعه وين تيسبريما. قبيلة قسم على اليتامى، قسم على الفقراء، الناس اللي ما عندهوش. كاين ناس jamais شربوا هذه مساكين، jamais شربوها. انت عارف لا تنساحها وانت كيما نقولوا تكمل. قبيلة اخويا كتعرف باللي ودي باقي لها 3 ايام ولا ضيع، قسمها على الناس اللي ما عندهوش. عيب والله العظيم، خيرات نتاع ربي راه مقيوس عليها ود عم صغير. كاين اللي مسكينه يتمنى غير يشرب هاد الجي هذا، والله غالب ما لقاهش. واش نقول لك اخويا العزيز، الله يهديك وصاي قبيلة وزعها على الناس اللي ما عندهوش. ولا اش قالها الاخ حبواب؟ نيشان. واه عيب والله لا عيب. ها هي خيرات تاع ربي راها مقيوسه. ها شوفوا اخوتي، ها قبيلة وزعها على الناس اللي ما عندهوش. وراه المشكل انت عارف وانت لا نتاعها تكمل. قبيلة قسمها على الناس اللي ما عندهوش، تدي اجر مع ربي. نيشان. شحال من مسكين تكون فرحته، شحال من ايه غير دخل عليه غير série كيما هذا يفرح مسكين يفرح. بصح واش نقول لك اولد عمي، ها شوفوا اخوتي خرج مولانا مقيوسه. ها هي وين ضاعت باطل، ما تقاست باطل. لو كنت قسمت على اليتامى لو كان ديت اجر مع ربي مع عبده. الله يهدي ما خلق وصاي والله. شوفوا اخوتي، ها حنا هما كورونا، حنا هما كورونا، هذه هي. والسلام عليكم.